أمي جابت لي ملبس حط بقى ملبس هنا بقى، ولما اجي اشرب واغسله واخده تاني وقت. أمي جابت لي ملبس. في ايه؟ انا مش فاهم في ايه يا جدعان؟ ايه الجو ده؟ ليه ده؟ ايه الجو الزفت ده؟ ليه ده كمان؟ ملبس؟ ملبس في الحر؟ الله، ده طعمه حلو قوي والله. لاخده لن شايفه ده؟ top of his head.